بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على لو كابتور دو بريسيون. واش هو هذا لو كابتور دو بريسيون؟ فاش كنحتاجوا هذا لو كابتور دو بريسيون؟ واش من ميزور كيحتاجوا اش من سيستم كيحتاج لا ميزور نتاع لو كابتور دو بريسيون. دونك اول سيستم غادي نهضروا عليه هو لا بريسيون ابسولي اللي كتجينا نتيربو اللي كنسميوه لو كابتور دو بريسيون ماب اللي كنشوفوه في هاد لا فيديو هادي. Après, on a la pression différentielle, le filtre à particules. Quand on a une mesure de pression, une prise de pression en amont et en aval du filtre à particules, pour savoir est-ce que le filtre à particules il est saturé ou pas. Qui m'a qu'un chevaux, faire de la vidéo, hadi. Après, on peut aussi mesurer la pression du carburant avec ce type de capteur. Le carburant اللي عندنا كنقدروا نعبروا la pression تاع le diesel في الكومراي ou la pression تاع l'essence في l'injection directe. Après نقدروا mesurer la pression نتاع les pneus ou المهم عندنا plusieurs systèmes اللي كيutiliser la pression نتاع les capteurs de pression. Après, c'est quoi un capteur de pression في l'automobile? Donc on a le même système, même principe de fonctionnement pour tous les systèmes qu'on a cités tout à l'heure. Donc, عبارة عن ce qu'on appelle piezo-résistif, un système piezo-résistif. Donc, on a des résistances اللي من كتديفورميهم يتفارياو. Donc, واش تا هو؟ كما كنشوفوا في هاد لا فيديو هادي، إلا خدينا المثال تاع لو كابتور دو بريسيون دو كاربورون كما كنشوفوا، إلا دخل مثلا لو غازوال كنشوفوا كيدخل لو غازوال وكيديفورمي لنا ديك لا ممبران. الوغ لا ديفورماسيون تاع لا ممبران يكري واحد لا فارياسيون دو ريزيستانس في الانتيريور نتاع لو كابتور نتاعنا، وهذوك لي ريزيستانس راكبين اون بون دو وينستون. هاد لو بون دو وينستون هو على الشكل التالي، سي جوج نتاع لي ريزيستانس وجوج نتاع لي ريزيستانس مونطي اون سيري مع بعضياتهم، وعندنا كناخذوا لي دو بوين تاع لو بون دو ديفيزور دو طونسيون notre tension de différence. Donc le capteur de pression تاعنا سي هو الخدمه نتاعو لو فونكسيونمون تاعو هو لا ديفورماسيون تاع ديك لا ممبران تاعنا و ان الكترونيك الفوق اللي كياخذ ديك لا فالور وكيحولها لون بريسيون. دونك كيما شفنا في لا بتيت فيديو عندنا اربعه نتاع لي ريزيستانس مونطي اون بون دو وينستون. هاد لو بون دو وينستون سي ان سيركوي الكتريك، واحد العالم سميتو وينستون خرجنا هاد لو سيركوي هذا اللي كيتكون من 4 جوج، يقدروا يكونوا فيكس بربعه، يقدروا يكونوا فيك 3 فيكس ووحده فاريابل، اولا يكونوا بربعه فاريابل. سا ديبون الاحتياج نتاعي لو سيستيم وكيفاش راني باغي ناخذ هاد لا ميزور نتاعي. حاجه اخرى خصني نعرفها على هاد لو كابتور دو بريسيون بويسك قلنا كيتكون من ممبران اي تو، خصنا نعرف ليكيليبر نتاعو فوقاش كيكون ايكيليبري، لان ملي كنهضر على لي طالوناج ولا لانسترومونطاسيون ولا باش ناخذ لا ميزور تيل طونسيون كتساوي تيل بريسيون، خصني نعرف فوقاش كان في اوروبو نتاعو اللي كيتسمى ليكيليبر دي بون دو وينستون. هاد ليكيليبر دو بون دو وينستون في هاد لي دو بوين اللي راهم عندي هنا في الصوره ا اي بي، دونك هاد لا طونسيون اونتر هاد لي دو بوين هادي خصها تكون تساوي زيرو. دونك باش كتكون تساوي زيرو خصني في ار 1 تساوي في ار 3. دونك بحال اللي عندي دو ديفيزور دو طونسيون وخصني بيناتهم ندير اون ديفيرونس دو طونسيون بين لي دو بوين دو ديفيزور دو طونسيون وخصهم يكونوا كيف كيف، ودونك هذه كيف كيف هي اللي كتعطيني في ا موان في بي كتعطيني زيرو، دونك في ا بي تعطيني زيرو. دونك في ار 1 تساوي في ار 3، في ار 2 تساوي في ار 4، c'est-à-dire que I1 R1 على I1 R2 تساوي I2 R3 على I2 R4. اللي ابري غادي نختزل تبقى لي خصني R1 على R2 تساوي R3 على R4. دونك لا طونسيون في واحد لا برون لا ريزيست لي دو ريزيستانس لو راسيو تاع لي دو ريزيستانس واحد لا برونش يساوي لو راسيو نتاع واحد لي دو ريزيستانس في لوتر برونش. دونك غادي نشوفوا كيفاش نهضروا على هاد ليكيليبر وكيفاش غادي نحققوا هاد ليكيليبر هذا. دونك جو في سيميلي هاد لو بون دو وينستون، je vais l'alimenter et je vais voir comment il réagit من كان نشوف هاد
ليكيليبر هذا. بون هاد المره هادي ما بغيتش نوجد الشيما افون لا فيديو، بغيت نوجدوا الشيما اونصومبل باش بعدا حتى نتوما الا مثلا اللي بغى يستعمل هاد لو لوجيسيال هذا يتعلم كيفاش كنخدموه. الوغ لو شيما نتاعي كيما شفنا قبيله غادي نحضروا الشيما اللي شفناه في لا فوتو تو تالور. كتكون من 4 تاع لي ريزيستونس. انا غادي ناخذ 3 فيكس وواحده فاريابل، دونك غادي ناخذ 3 تاع لي ريزيستونس ها هما. الي او لا ريزيستونس هنايا الي لا. دونك غادي ناخذ 10 كيلو 10 كيلو 10 كيلو 3 تاع لي ريزيستونس 10 كيلو ها هما. نحط الاولى نحط الزوجه ونحط الثالثه. Après la résistance variable, je vais prendre un potentiomètre. Tac. ها هو mon potentiomètre. غادي نقلبو بحال هكا ونديبلاسيه باش داكشي يجي منظم بحال هكا. الوغ جو في كونيكتي هاد لي ريزيستونس مع بعضياتهم كانوا راكبين بحال هكا. تاك تاك تاك. Là, hop. Je vais prendre la masse نتاعي et le plus. Le plus في هذا اللوجيسيال سميتو الباور بلس مثلا بلس 5 فولت سميتو الباور in English. و لا ماس الجراوند بلونجلي كذلك. alors je vais prendre باش غادي نعرف بلي هاد لي دو بوين تاعي A et B لا طونسيون بيناتهم زيرو. غادي ناخذ واحد الفولتمتر ونركبو ونشوف واش فريمون زيرو ولا لا. دونك واش كنحقق ليكيليبر نتاع لو بون دو انستون تاعي ولا لا. دونك ليكيليبر بحال اللي نقولوا سي الغوبو سي ليتاب الاولى. مثلا لا فواتور ما كتميزوري والو، لو كابتور ما كيميزوري والو، لا فواتور ما مقلعاش مثلا. خصني يكون عندي ليكيليبر، يعني بحال من يكون لا مومبران تاع لو كابتور نتاعي تكون بلات خص نعبر 0 فولت. دونك هنا قبيلات في الاخر استنتجنا اولا قلنا باللي باش يكون عندي ليكيليبر خص R1 على R2 يساوي R3 على R4. انا هنايا عندي مثلا R1 على R2 10 كيلو 10 كيلو. دونك مثلا 10 كيلو على 10 كيلو واحد، ياك 10 على 10 كتساوي واحد. دونك هنايا عندي 10 كيلو سي. دونك هنا خصني ناخذ الا بغيت ليكيليبر نتاعي يكون من يكون البوتونسيومتر هنا هكا بلا كيما قلنا لا مومبران تاعي تكون بلات. دونك هكا يعني ا 50% من يكون البوتونسيومتر نتاعي في النص، سيتادير خصني ندوبلي لا فالور نتاع البوتونسيومتر بارابور لا ريزيستونس. دونك غادي ندير 20 كيلو. دونك 20 كيلو من البوتونسيومتر نتاعي يكون في النص، سيتادير 10 كيلو. الا خديت ان بوتونسيومتر اللي لا فالور ماكس نتاعو هي 20 من نكون في النص هي 10 كيلو. دونك 10 كيلو على 10 كيلو كتعطيني واحد. واحد تساوي واحد. اون اي داكور. دونك الا لونسيت لا سيمولاسيون خصني نلقى 0 فولت. دونك لا بيان سور جو سوي ا 0 فولت. الا زدت من هنايا كنزيد لا طونسيون، الا هودت على 50% كتعطيني اون طونسيون نيجاتيف. دونك امبوسيبل الكابتور نتاعي ميزوري اون ديبرسيون، لان امبوسيبل يكون ابارتير من واحد لا بريسيون باغي نعبرها تكون عندي اون ديبرسيون مثلا في الديازل امبوسيبل. دونك توجور عندي غير البوزيتيف، يعني كنهضر غير على هاد لي كابتور اللي عندنا. ابخي نقدروا نميزوري ولا ديبرسيون. الا بغيت نميزوري اون ديبرسيون عاوتاني هاد لو كابتور غادي نستعملوه في لوتر سونس. دونك انا لو سونس اللي غادي نستعمل فيه الكابتور نتاعي غير من 50% ل 100%. دونك الا كتلاحظوا مثلا في لي ديفيزور دو طونسيون والمسائل الاخرى اللي كنا ناخذوها ملي كنت كنفاريي كيبان لك بلي الفولت مثلا كيزيد بزاف ما كيكونش بريسي. مثلا في هذا لو بون دو وينستون كنشوفوا لا بريسيزيون بلي مثلا راني كنزيد ب 0.0 كيلكو شوز. دونك اون فوا بيان لا بريسيزيون تاع لو بون دو وينستون. راه نقدروا مثلا نخدموا حتى هذا نعتبروها واحد لو كابتور دو تمبيراتور، لان نقدروا نستعملوا ان كابتور دو تمبيراتور افيك ان بون دو وينستون. سا ديبون لا بريسيزيون اللي راني باغيها. دونك بويسك انا خديت غير النص لو بون دو وينستون نتاعي لا فالور دو مون كابتور غادي تمشي غير من 0 ل 2.5. لان باش تحسبوا هاد 2.5 راه غادي نحسبوها في لا بروشين فيديو كيفاش كنحسبوا كيفاش
un capteur de pression à travers هذا le pont de Winston كيخرج لنا لا فالور نتاع لا بريسيون نتاعنا هذيك غادي نشوفوها في لا فيديو الجايه من غادي نبغيو ايطالونيو notre capteur. Alors هاد 2,5 لو كالكولاتور مثلا كاين اللي كيبغي يبغيها تكون كبيره هاد ليماج دو طونسيون مثلا هاد لا فارياسيون اللي كنديرها يبغي بحال يزومي عليها دونك كيستعمل سكون ابل ان امبليفيكاتور دانسترومونطاسيون كيكون داخل في الكالكولاتور نتاعنا هو عباره عن كومبوزون الكترونيك سميتو NA 122 اللي الشكل نتاعو سكيماتيكمون في الالكترونيك كيكون داير على هذا الشكل هذا لانه ان امبلي دونك كيكون عنده الشكل نتاع لومبلي داكور دونك je vais supprimer vite fait le voltmètre et après je vais connecter مع هذا hop tac donc vous voyez ركبت البلوس مع البلوس الموا مع الموا كذلك هادو غادي نصيفطهم للاماس دونك خديت البلوس سي با غاف دونك غادي نبولاريزي البلوس نتاعي هو الاول ابري ناخذ لاماس اللي هي الجراوند تاك لا بحال هكا ها هي ابري هاد لا ريفيرونس ضروري خصك تعطيها للزيرو باش يعرف الزيرو فين جاي ابري الفولت متر نتاعي ما غاديش نركبو هنا غادي نركبو في لا سورتي نتاعي هنا دونك لا هوب هكا ابري هاد الاخر كيبغي واحد لا ريزيستونس اللي كتريغلو بها لو غان تاعو دونك انا غادي ناخذ اون ريزيستونس نتاع 100 كيلو غير باش نفير فونكسيوني لو سيستيم تاعي ابري غادي نشرحو في لا بروشين فيديو ان شاء الله بلي كالكول كومون سا مارش هادشي وبالداتا شيت نتاع لو كومبوزون هذا اللي اختاريناه هنايا الداتا شيت هي مثلا لو ريفي تكنيك نتاع لو دوكيومون تكنيك نتاع لو كومبوزون كيفاش كيخدم كيفاش تركبو واش هي لا طونسيون دو بويسونس لا طونسيون ماكسيمال اللي خصك اليمونطيه بها وكيفاش كتبولاريزي داكور دونك لا جو في لونسي لا سيمولاسيون بعدا غادي نريغلي هذا في 50% يعني في ليكيليبر لا فواتير مازال ما مقلعاش الكابتور كيميزوري ريان دونك هنا لقينا 0.31 هاد 0.31 غادي تقولوا علاش ما لقينا الزيرو لان حنا هنا في لو بوين زيرو لان راني في 50% غادي نقول لك غير هاد لو كومبوزون هذا دي فوا كيكون فيه سكون ابل ان اوفسيت هاد الاوفسيت بحال اللي البديان نتاعو ما كيقدش يبدي من الزيرو ما يمكنش ما عندوش لو زيرو ابسولي دونك كيبدي من واحد الاوفسيت اللي هذاك الاوفسيت كنكونوا ديجا مدايرين لابرونتيساج ليها لو كالكولاتور نتاعنا يعني ما يقدش يشوف الزيرو ولا 0 1 ولا 0 2 دونك من الاحسن كنوريو له لو 0.3 هي بسم الله نتاعو داكوغ دونك هنا غادي نبقاو نزيدو لا ما تسنيش نبقى نقص دونك هنا غادي نبقاو نزيدو وكيبقى يزيد لو سيستم تاعنا يزيد وكنشوفوا بلي تو طالور مين كنزيد كنزيد ب 0.0 كلكو شوز هنا كتشوف ليماج دو طونسيون راه توجور لو كنعبروا غادي نلقاو ديك 0.0 كلكو شوز ولكن هنايا بوش بحال اللي نقولوا ملتيبلييتها درت لها لا ملتيبليكاسيون دونك فوالا كنمشي حتى لفين حتى لو ماكس عاوتاني ماكس عاوتاني كيبقى عنده علاقه بلا طونسيون اللي دخلت بها انا لان دخلت ب 5 فولت عاوتاني اللي بولاريزي اونتر 0 et 5 فولت دونك لي فالور اللي غادي نلقاهم تاع الكابتور نتاعي ils sont غاديين في واحد لا مارج ما بين 0 و 5 فولت دونك 0.3 والماكس نتاعي هو 4.7 لان ما غاديش .3 عطيك نفوت من الجهه الاخرى دونك توجور غادي نقصها دونك 0.3 ناقص 5 تعطيك 4.7 دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لي طالوناج نتاع هاد لو كابتور دو بريسيون او هاد لو كومبوزون لومبليفيكاتور دانسترومونطاسيون كيفاش كنحاول نعرف نختارو او لكن نحاول نعرف نركبو الكترونيكمون ainsi que live prochain ان شاء الله نتاع غدا ان شاء الله نتاع لو فوندردي
غادي نهضروا على لانجيكسيون ايسونس، وغادي يكون معنا كوتيك رونو هنايا في باري، رونو باري، باش يهضر لنا على لانجيكسيون ايسونس ديريكت. دونك حنا غادي نهضروا على لانجيكسيون ايسونس اون جلوبال، مي غادي نحاولوا نركزوا مع الضيف نتاعنا الكوتيك نتاعنا على لانجيكسيون ديريكت. دونك هاد لا فيديو هادي سالات كملات. على بروشين فوا ان شاء الله.